بعدك ما مشتري كرياتين؟ اذا هذا الفيديو الك، راح تفتهم شلون تختار الكرياتين. ليش؟ لانه الكرياتين مو اجي قبل اشتري وادفع فلوس وفي مال لا في مال لا. اكو هواية انواع من الكرياتين، وهذا النوع اللي انا راح افهمك اياه من شركة مستر كريزي اللي هو ال advanced. تدري الشركات تتطور، من تتطور تخلي لك اجود انواع الكرياتين حتى تنافس بالسوق، حتى انت من تجي تشتري المنتج فعليا راح تستفاد. شنو راح يفيدك هذا الكرياتين؟ اشرح لك بما يرضي رب العالمين المكونات اللي بداخله شنو وش راح يسوون. اسمع، كرياتين HCl راح يكون عندك سريع الامتصاص جدا. ليش HCl؟ لان هواية ناس من يشربون كرياتين يصير عندهم انتفاخات، مغص، فال HCl تنسالي هاي السالفة نهائيا. خلوا لك بداخله ايضا كرياتين اسمه nitric. nitric يساعدك بضخ الدم بصورة كلش قوية. خلوا لك بداخله كرياتين اسمه ethyl ester، اللي هو نوع مطور من الكرياتين، اخر ما توصل اليه العلم من الكرياتين. خلوا لك بداخله beta alanine. من اني اطورك واعطيك ضخ دم قوي، اذا انا اريد من عندك تمرين كلش حلو، التمرين كلش حلو ممكن تتعب. ايش خلوا لك بداخله؟ ال beta alanine حتى ياخر التعب مالتك اثناء التمرين وتعطيني اداء كلش حلو. خلوا لك حامض بداخله اسمه لايسين، اللي هو ينطيك تخليق بروتين بعد اكثر بالخليه العضلية، وخلوا لك HMB اللي هو يساعدك بعدم تكسر العضلات. يعني انت اذا مبتدئ، انت اذا ما تعرف شلون تختار البروتين، انت اذا عندك عضلات وتريد تطورها بعد اكثر، هذا الكرياتين راح يفيدك. شرحنا بالاحماض، ممكن تقول لي لا اريد افتهم بعد اكثر، اريد الخلاصة، شو يسوي هذا؟ اسمع، يعطيك قوة واداء تمرين اعلى، رفع اوزان اعلى، ياخرك بالتمرين من ناحية التمرين القوي، راح يعطيك تمرين كلش حلو. يدعم استشفاء العضلات لانه بداخل الاحماض اللي قلنا عليها، ويطورني اكثر بالبناء العضلي، ويحافظ لي على الكتلة العضلية. هذا الشرح بما يرضي رب العالمين. انت بعد عقلك براسك، فادك هذا الكرياتين ممكن تشتريه وراح تستفاد من عنده فعليا، واحنا شركة مو page نقول لك في مال لا. ثانيا، هذا الكرياتين 100 serving سعره 55000، 200 serving سعره 65000، والتوصيل 5000 لكل المحافظات. وعقلك براسك، وانت بعد تعرف شلون راح تختار الكرياتين اللي يناسبك. ودائما انا اقول لك صحصح وياي افيدك.